ربي صليت عليه افضل صلاه وسلام. السلام عليكم لي في، ان شاء الله تكونوا كامل بيان بصحه جيده مهنين. انا اليوم غادي ندير معكم خبز، وفي الحقيقه سي ان بان ترك. ما تعرفوني جو سوي جينا ديبت، انا باغي بزاف المخبوزات. هو خبز تركي بصح انا غيرت فيه شويه. الوغ بدون اطاله، هو خبز شباب يجي قطني هش خفيف، والحاجه مليحه اللي فيه ما نعجنوش. الوغ بدون اطاله غادي نفوتو نوريكم المقادير. انا هنا غادي نستعمل نص كاس ماء دافي، كاس حليب، ملعقه كبيره تاع خميره الخبز. الانغريديان فيتيش هو واحد ياغورت ناتور، وجوج معالق انفيرون تاع زيت الزيتون، سكر، حليب بودره غادي نزيد شويه قلت لكم غيرت فيها، وملح وسكر. على بركه الله غادي نبدو طريقه التحضير. نخلطوا كاع هاد المكونات ومن بعد نزيدوا معاهم الفارينه بو ا بو. الوغ نجيبوا قصعه، احنا نقولوا قصعه في الغرب، ونبدو نخلطوا المكونات تاعنا بو ا بو. كاع اللي شفتوهم هادوك غادي نخلطوهم ونخلوهم يرتاحوا واحد من با 5 مينوت ولا، ونزيدوا لهم الفارينه بو ا بو. نبداو. الوغ بسم الله غادي نبداو. كما راكم تشوفوا راني غير بالملعقه. خلوها ترتاح مده 4 à 5 مينوت ونزيدوا لها الفارينه. هذا هو قوام تاع الحليب. فوالا وفينال جي ريوسي نديرها في الاخرى. لازم جوست تساعفوها. درت شويه زيت من الفوق غادي من تحت بلوتو، وغادي نزيد قطرات من الفوق هكذا. جو في فيلمي الخبز تاعنا، خلوه يطلع على غردة، ومن بعد عاد نديروه في الصينيه فيها تشكيله كل واحد كيما يبغي يشكله. انا نشكله دوك نوري لكم كيفاش. والتزيين توجور اختياري، حبوب، بيض. دوك نوري لكم العفسه اللي فيه هو ما يتعجنش ويقعد طري يجي قطني. غادي نخلوه يخمر في مكان دافي لمده 15 جوسكا 20 مينوت، سا ديبون لا طمبيراتور اللي عندكم في المطبخ، ومن بعد نشكلوه. لي في هنا خمرت شويه، خليتها
غادي نحطها في السنين نطرحها ون نزينها، نشكلها ونزينها. غادي نديرها جوست خبزه وحده. غادي ندير شويه يدي بالزيت باش ما تغلبنيش. هنا شوفوا كي جات هنايا الزيت. هذه هي هنا كم شويه الكاميرا. هنا وجدت باش نزينها. فوالا توجور نستعمل الزيت في يديا هكا، سوا اوفال سوا كاري سوا كيما تبغوا. توجور باستعمال الزيت. غادي نشكل بلي دوا تاوعي. هنا جست هكا، كل واحد وكيفاش يبغي يشكل هذا الخبز تاعه. فوالا هنا مازال يزيد. انا غندير البيض. هنا البيض صفار البيض ممكن تزيدوا له حليب. انا توجور نستعمل كيما تعرفوا صويا. غادي ندير قطره تاع صويا بور بغينير لا كولور، باش لا كولور تولي لي شويه فرونسي في الطهي. جوست ان بو نقطروش. فوالا ممكن ديروا حليب، ممكن ديروا شويه ماء الا كان عندكم البيض عاقد وخفتوه يدير لكم هذيك الجلبه هكا. وانا نبغي الخبز تاعي شويه فرونسي، بغي احمر. فوالا كاين فونس دوموندي كيفاش بالك يفتحوا الفيديو جوست بهذا الاخر يقولوا علاش البيض تاعها راها دير. نجمي صوص صلصه صويا بليتو نستعملوها. كنت قلت لكم نستعملوها في لي فياند في لي غريات سايد بور لي كويسون او لو غو. انا نستعملها كذلك في مع البيض. فوالا هذه هي اللي كنت نهضر عليها الجلفه. ونسي دو باسي كاع هاد لي بور باسكو من بعد غادي يزيد ينتفخ باش ما يجيناش بيض من الحواف. كاع ينتفخ يقعد فيه البيض. فوالا فوالا هنايا كنديرو سانوج. ممكن نديرو حبوب واحده اخرى. هنا عندي مكسرات كاين اللي يدير فروماج. كل واحد وش يبغي. نعاود لكم دائما لا كويزين سي كومون فو. عندي دي غران دو بافو هادو الا صبتوهم ممكن ديروهم. و هنا راني كثرت معليش غادي غلطه. غادي نزينها ندرقها بالزيتون. هنا عفوا نحلي بزاف معليش. غادي ندير توت اوتور الزيتون بيسك فيه زيت الزيتون
بوركوا با نزيدو له الزيتون. راهي الاخطاء يصروا، سي لا كوزين كيما قلت لكم on peut pas faire un truc carré. alors غادي نزيد لي غران دو بافو كامل هنا. نديركو هادو هكذا بهاد المكسرات. ممكن نزيدو اوسي. المهم الخبز ولو ديكوري كيما تحبوا. الخبز تاعنا ها هو. لي جون كي ديمونشا ولا هذا سي دي غران دو بافو تدفكوا لي هذا مكان. غادي نخليه يزيد يضاعف الحجم تاعه ونسخن الفرن على 180 درجه. قلت لكم كل وحده والفرن تاعها، ونطيبه ونوريه لكم على طبق التقديم. البنات الخبز تاعنا ها هو طاب، راه سخون بزاف كما راكم تشوفوا. جا شباب راه حامي، لا في الغرب نقولوا حامي. بون باش نحيه راه سخون بزاف. جو في اسيي جوست نقسم جوست ان بوتي مورسو باش نوريه لكم. مازال ميم با ما قرحتاش من شوفوا جا قطني وشباب ويشهي ميم لا كولور من الفوق. شوفوا كي جات ما شاء الله. هذا هو الخبز اللي بغيت نقاسمه معكم. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. ما بقى لي الا نقول لكم سيوها وكتبوا لي في تعليقاتكم عفوا. الى الملتقى ان شاء الله.